السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا la vidéo هذا. رمضان مبارك سعيد لكم كاملين والله يدخلوا عليكم الصحة والسلامه. هذا الفيديو هذا درتو على قبل projet fin d'études، تقريبا هو الحاجة الوحيده، هو stage اللي مازال ما هضرتش عليهم في هاد la chaîne هادي، ومن الحوايج اللي جربت وخاصني نعطي l'expérience ديالي ليكم. وبالنسبة للناس اللي زعما عندهم التجربة هذه باش يدوزوها باحسن طريقه ويكونوا عارفين اشنو كاين. غالبا غادي تكون كنتي كتقلب على هذا ال plan هذا لانه عندك projet fin d'études وبغيتي تعرف شنو خاص يكون، لانه جاني واحد ال message مؤخرا ديال شنو درتو في projet fin d'études، كيفاش دوزتوه، كيفاش كيتبريزونطا، شنو الحوايج اللي خاص يكونوا فيه. ونحاول في هذا la vidéo هذا ما امكن انني نقول لكم كاع الحوايج اللي زعما دوزناهم في هذا ال projet fin d'études. هذا الفيديو هذا يستافدوا منه تقريبا كاع الناس اللي عندهم projet fin d'études، ولكن بالخصوص الناس اللي هما DSI، développement des systèmes d'information، اللي كيقراو في ال BTS، لانني كنت BTS. المهم، بالنسبة لل projet fin d'études شنو هو؟ الا جينا نشرحوه بالدارجه، بحال قلتي هو داك المشروع اللي غادي ديرو من ورا ما تعلمتي شي حوايج. داكشي اللي تعلمتي خصك تطبقو لنا في واحد ال projet باش نعرفوك واش انت فعلا تعلمتي شي حاجة ولا شديتي شي حاجة في هاد العامين ولا 3 سنين ولا ما عرفت شحال من عام، باش انك تطبق لنا داكشي وتابليكيه وتبريزونتي بواحد الطريقة اللي هي professionnelle ويكون داكشي على حقه وطريقه. هذا هو زعما التعريف بالدارجه. المهم، حنا في ال BTS كتقرا عامين، في العام الثاني تقريبا عاد باش درنا ال projet fin d'études. يقدر يكون شي واحد كيديرو من ال première année ولا حتى ال deuxième année ولا على حساب شحال من عام. المهم، في le cas ديالنا كان في ال deuxième année. في ال deuxième année كيقول لك les profs او لا في المقرر عندك ديال ال BTS خاصك دير واحد projet fin d'études. هاد projet fin d'études كيبقى على حساب شمن شعبه، كيفاش كل شعبه وكيفاش غادي يكون ديالها. حنا ك DSI، développement des systèmes d'information، غالبا غادي يكون على شكل واحد solution informatique. المهم شي حاجة اللي غادي تكون informatisée. الناس اللي مثلا دايرين ال bâtiment ولا دايرين شي شعبه اخرى، ما عرفتش كيفاش كيكون داك الشيء، واش كيكون شي projet في شي شكال ولا كيكون على قبل stage ولا شي حاجة بحال هكاك، ما عنديش صراحة شي فكره. ولكن développement des systèmes d'information ولا شي حاجة متعلقه ب l'informatique، غالبا غادا تكون واحد site web ولا application او لا شي solution informatique اللي غادي تحل بها واحد المشكل. المهم، حنا في le cas ديالنا فاش تقال لينا خاصكم ديروا ال projet fin d'études، قالوا لينا يا اما ديروا كل واحد بوحدو او لا تكونوا جوج. هذا هو العادي اللي كيكون، يا اما تكون بوحدك او لا جوج. هو من الاحسن يكون جوج لانه غادي تسهلوا عليكم الخدمة وغادي تقاسموا les tâches وبزاف ديال الحوايج. وواحد عاوتاني على حساب، الا ما كنتيش كتعرف تخدم مع شي واحد راه كيبقى الخيار ديالك. ولكن تخدم مع شي واحد مهمة بزاف باش تعلم ديك ال plan ديال انه اختلاف الاراء، وانه كل واحد عنده الفكرة ديالو وكل واحد عنده ال perspective ديالو كيفاش كيشوف الحوايج. وهذا هو ال plan اللي زوين في انه يكونوا جوج. حنا في الحالة ديالنا، le cas ديال ال groupe ديالنا، كنا ثلاثه، لانه فاش تقسموا في القسم كامل جوج جوج جوج، بقى واحد الشايط اللي هو انايا. المهم، انا دخلت مع، ماشي دخلت، وانما في الاول كنا متفقين يكونوا ثلاثه، ولكن من بعد قالوا لنا راه جوج. ولكن في الاخر فاش انايا درنا حنا بثلاثه، انا والزميل ديالي السي سعيد وعماد. المهم، حنا كنا بثلاثة بينا. هنا خاصنا نفكروا شنو الفكرة او لا l'idée اللي غادي تكون عندنا ديال ال projet fin d'études. هنايا في الفكرة غالبا بزاف يكون مثلا مخربق، ما عارف شنو يدير وشنو كذا. شنو زعما الحاجة اللي نقدر نعطيكم في هذا ال plan هذا؟ اول حاجه، راه ماشي اول وحدين غادي يديروا projet fin d'études هما نتوما ولا هو انت او لا هو انت. راه غادي تلقى déjà ناس قبل منك او لا في les promos قبل منك داروا des projets fin d'études. فراه غادي تمشي les groupes اللي كيكونوا في فيسبوك، او لا غادي تلقى في دوك les Google Drive او لا في دوك الملفات ديال ال Drive، تلقى فيهم بزاف ديال les projets fin d'études. حاول انك انت تشوف les projets اللي دازو قبل، تشوفهم كيف كيكونوا، شنو هما الانواع ديالهم. الا ما زعما ما لقيتيش شي حاجة créative ولا شي حاجة اللي غادي تزيدها، ولا صعيب انه زعما دير شي حاجة من شي حاجة جديدة ديالك كتكون صعيبه، راه غادي تلقى بزاف ديال الناس داروا بزاف ديال les projets. حاول انك دير نفس الفكرة ولكن انت غادي ديرها بالطريقة ديالك. donc في القضية ديال شنو غادي ندير في ال projet fin d'études اولا شنو هو الموضوع ديالو، راه ما غاديش توحل فيها بطبيعة الحال، لانه déjà غادي تلقى ناس اللي داروا هذا ال plan هذا. المهم، قلت لكم في les groupes اولا غادي تشوفوا دوك les Google Drive كيكونوا. الا لقيت شي حاجة غادي نخليها لكم في ال description، ما لقيتهاش حاولوا تقلبوا عليها، راه غادي تلقاوهم كيدوروا، غتلقاو فيهم كاع les projets fin d'études، اولا قلبوا غير في جوجل اولا في يوتيوب راه غتلقاوهم. في l'exemple ديالنا، ال projet fin d'études اللي اتفقنا عليه والفكرة اللي كانت ديالنا هو اننا نديروا واحد الموقع اللي غادي يسهل على الناس باش انهم يلقاو ديور للكرا. هو بحال الشكل ديال ال Airbnb. صراحة ما في الاول ماشي شفنا ال Airbnb وقلنا راه غادي نديروا بحال هذا ال plan هذا، وانما صراحة الفكرة كانت جات من عندي. قلت لهم افضل plan خاصنا نديروه، خصوصا في المدينة ديالنا، مدينة صغيرة واللي كيجيو لها ناس بزاف، هو اننا نديروا واحد ال site اللي كيسهل على الناس العملية ديال الكرا ولا باش انهم يلقاو الديور، بحال بغيتي تقول سمسار، بحال داك ال plan هذا. الفكرة ديال ال site شنو هو؟ المهم نخلي لكم شي تصاور ديالو الا لقيتهم باقيين، ديال ال site اللي كنا درنا في ال projet fin d'études. هو انه غيكون واحد الناس اللي عندهم ديور باغيين يتكراو، كيجيو يحطوهم في داك ال site، وغادي يكونوا ناس اللي باغيين يكريو غادي يجيو ال site وغادي يلقاو فيه دوك الديور اللي معروضين للكرا. وهنايا حنا غادي نكونوا السبب باش اننا نكونتاكتيو اللي غادي يكون باغي يكري واللي باغي يكري الدار ديالو. هذا هو ال plan، هذا هو الفكرة اللي كانت عندنا وخاصنا نديروه. واش هذا الشيء غير كتجيو كديروا؟ لا، بطبيعة الحال راه projet fin d'études هذا راه عنده واحد ال processus، و déjà غادي يكون عندكم واحد اش كنسميوه داك الاستاذ اللي كيكون مرافقكم نتوما ك groupe. كل groupات كيكونوا عندهم واحد الاساتذة اللي كيبقاو يگيديوهم. ما مشات ليا السمية ديالهم، اش كنسميوهم؟ المهم الاستاذ اللي كيبقى يعاونك، كيقول لك اشنو خاصك دير وكيبقى يتبع معاك ال processus ديال ال projet fin d'études، كيقول لك هذه ديرها، هذه ما ديرهاش، هذه خاصها تحيد، هذه ما خاصهاش تحيد، كيسولك علاش درتي هذه، علاش ما درتيش هذه. فهمتي؟ درك بحال هكا كيكون هذا ال plan هذا. فالمهم من ورا ما كتختاروا الفكرة ديال ال projet fin d'études ديالكم، كتعطوه للاساتذه ديالكم او للناس اللي مسؤولين على ال projet fin d'études، باش انه ما طيحوش في ال plan ديال كاينين projet fin d'études معاود. مثلا هادو دايرين ديال الكرا، غنلقاو وحدين اخرين ديال الكرا. وهذا ال cas هذا طحنا فيه، كان واحد البنات اخرين حتى هما باغيين يديروا نفس ال plan، ولكن حنا كنا سبقناهم في الفكره، فاحنا اللي كنا خديناها. وفهمتي، باش ما يطراش داك هادو دايرين مثلا projet ديال الصناعة التقليديه، هادو يديروا الصناعة التقليديه، فهمتي؟ donc كاينين بزاف ديال ال projets يقدروا يتعاودوا. لهذا باش ما يتعاودوش، راه من بعد كيختاروا الاساتذه، يقول لكم واحد فيكم خاصو يحيدوا وواحد يدير هذا. هادشي اللي كان دار عندنا حنايا باش ما يتعاودش داك الشيء وما يكونش النقيل عاوتاني في هاد البلانات هادو. بعد ما كتتفقوا على الفكره، وبطبيعة الحال خاصكم تتفقوا على ديك ال projet اللي اختاريتو، سواء كنتو نتوما جوج او لا ثلاثه. الا كنتي بوحدك ما غاديش تطيح في هذا المشكل هذا. ما تطيحوش في ذاك الغلط ديال انه من البداية غادي تبغوا تحطوا داكشي على ارض الواقع. الا كان مثلا site web ولا كان application، من الاول كتبدا كتكودي باش تطلع داكشي بان ماشي بحال هكا كتمشي الامور. و déjà حنا قرينا في دوك العامين انه كيكون واحد ال processus باش انه دير واحد ال projet، هو انه خاصك تحطو على الورق، وخاصك دير la conception ديالو، وخاصك دير داكشي ديال ال MCD وال MLD، وخاصك دير داكشي ديال ال MERIS، وخاصك دير داكشي ديال les fonctions وال cas d'utilisation وكل حاجة كيفاش كتحط وكذا. هادشي كتبدا فيه، كتفرش فيه الارضية بعدا باش كتعرف بعدا شنو غادي يكون بعدا في داك ال site اللي غادي ندير اولا في ديك l'application ولا كاع دوك الحوايج اللي غيكونوا في داك l'application قبل من انني نبدا فيهم. لانه المشكل اللي كطيح فيه في هذا ال plan فاش كتبدا من الاول كتكودي، هو انه كتبدا اول حاجة ما عندكش واحد الخارطة اللي غادي تمشي بها، شنو غيكون في ال page الاولى ولا في ال page الثانية ولا في ال page الثالثه، ولا شنو غيكون مني غادي نورك على هذا ال bouton، ولا مثلا مني غادي يدخل هنايا ولا كذا. هادشي ما كتكونش تعارف، كتكون غير غادي غير بحال هكاك، وكتلقى راسك m'inspiré من شي سيتات اخرين اللي يكونوا ما كيتماشاوش مع داك ال projet اللي انت غادي فيه. ففي الاول داكشي كيتحط على الورق، و déjà الاستاذ اللي كيكون معاكم راه كيقول لكم ها باش خاصكم تبداو، شنو اللي خاصكم تعطوني في هذه الفترة هذه، راه في هذا الشهر هذا خاصكم تعطوني كذا كذا. هو كيعطيكم داك ال processus باش تمشيو به. واخا كيبان داك الشيء ممل و théorique وما كتكونش ما كتحملوش، ولكن راه داك الشيء بحال هكاك خاصو يمشي، لانه حتى في ال rapport اللي غندوي عليه من بعد راه ضروري هو اللي كيكون معمر ال rapport ديك الساعات، لانه ال site او l'application راه كتبقى site و application، ولكن داكشي الاخر اللي مبني على الصح راه هو اللي كيكون ال projet او اللي كيكون التخت ديال ال projet ديك الساعات. فما طيحوش في الغلط ديال انه من الاول تبدا كتكودي ولا من الاول كتبدا في ال partie informatique. كنبداو في الاول بداكشي ديال ال conception، وداكشي كنحطوه على الورق، وحتى كاع من دوك les interfaces اللي يكونوا عندنا مثلا في l'application ولا في ال site web، كنكونوا كنرسموهم هما الاولين، كيفاش غادي تكون هنا، فين يكون ال bouton، فين تكون كذا، فين يكونوا دوك les sections، فين غادي تكون دوك القوائم وكذا وكاع دوك الحوايج، باش كيكونوا عارفين باش غادي نبداو وباش غادي نساليو. لانه الا بديتي من الاول كتكودي، تقدر حتى من بعد وتبان لك واحد الحاجة خصك تزيدها، وما هي وما لونها، باش انك تبدل او لا باش دير ديك ال modification ديك الساعه. على الاقل فاش كتكون داكشي موجدو، راه كيكون داكشي غادي بواحد الطريقة اللي منظمة وما كتلقاش مشاكل كيف ما غادي تلقاهم الا بديتي من الاول كتكودي. هذه مهمة بزاف وغادي تقدروا تطيحوا فيها. المهم. هنايا غادي تبداو كديروا هذاك الشيء اللي قلت لكم ديال ال conception، كتحطوه على الورق وكذا، عاد باش من بعد كدوزوا لل partie ديال انكم كتبداو تكوديو وكتبداو تحطوا داك الشيء على شكل application الا كانت application، ولا على شكل site web الا كنتو دايرين ديك الساعة نتوما site web. في الحالة ديالنا حنا كنا دايرين site web. من ورا ما درنا ديك البلبلة كاملة ديال شنو خاص يكون هنا وكيفاش هنا، واش خاصنا نحطوا النمرة ديال داك خونا اللي باغي يحط الدار، كيفاش غادي نتكونتاكتاو، شنو الدور ديالنا حنايا، شنو هو ال solution نلقاو الى مثلا شي واحد حط شي دار اللي هي مثلا كاع ما كاينه في الواقع وغير بغى يكذب بها، في حاله النصب شنو خاصنا نديرو. فهمتي؟ هذاك الشيء ديال ال cas d'utilisation، عاد باش كتبدا كتعرف ها هو الدور ديالو فين كيبان، الى مثلا شحال من admin خاص يكون عندنا، مثلا الى تحطوا شي تصاور اللي هما ماشي هما التصاور اللي كاينين في ديك الدار شنو خاصنا نديرو. المهم بحال هكا خاص يكون هاد الحوايج، وهاد الحوايج هادو كتسولوا عليهم نهار ال soutenance، نهار غادي تبغيو تبريزونتيو داكشي. المهم من وراء ما كتساليو داكشي، ال côté ديال ال code وال côté ديال انه كتقادوا داكشي على الورق وكتساليو ال projet ديالكم، كيجي هنا الوقت او الدور ديال انكم باش تقادوا ال rapport ديال ال PFE اللي خاص كيكون على شكل كتاب اللي خاصكم ديروا فيه كاع داكشي اللي قريتوه. خاصو يكون تمايا داكشي ديال ال diagramme de Gantt، cas d'utilisation، داكشي ديال ال Merise، داكشي كامل خاصو يكون اللي كتشرح به ال projet ديالك، وكتحاول تحط واحد les screenshots ديال داك ال projet اللي درتي نتايا، سواء كان application ولا كان site web، وكتشرح فيه كاع دوك الحوايج. بالنسبة لل rapport كيفاش كيكون؟ حتى هو نفس ال plan ديال les idées ديال ال projet. راه غادي تلقاو les rapports ديال الناس اللي قبل منكم، حاولوا انكم تانسبيراو منهم، حاولوا انكم ديروا شي حاجة شوية créative، تبدلوا في داكشي اللي غادي تلقاو، لانه déjà تلقاو داكشي موجود، غتبداو تبدلوا فيه غير داكشي اللي درتو نتوما وكذا. المهم ما غاديش توحلوا حتى في ال rapport. كيبان واحد البعبع في الاول ملي كتبغي تقادو، ولكن من بعد راه داكشي راه كتلقاه déjà كاين وموجود وما غاديش توحل فيه. صافي، من ورا ما كتقادو ال rapport وكتقادو على حقو وطريقو، خاصو يكون كيشرح كاع داكشي اللي درتوه نتوما في داك ال projet fin d'études. خاصكم ديروا ال présentation ديال ال PowerPoint اللي غادي تكون وراكم نهار غادي تبغيو تبريزونتيو في نهار ال soutenance. وهاد ال présentation حتى هي خاصها تكون شوية زوينه، تكون عاطيه للعين، تكون ماشي ممله، وتكون كتشرح داكشي اللي كتقولوه، لانه غادي يكون شي حاجة اللي غادي تقولها نتايا بفمك ديك الساعة قدام ال jury نهار ال soutenance، وغادي تكون شي حاجة اللي غادي تكون مكتوبة في ال PowerPoint. فما تحاولش انه دير بزاف ديال الكتابه، كتعطي غير رؤوس الاقلام وغير العناوين الكبار، وداك الشيء الاخر غادي تكون انت يا اما حافظه ولا تكون فاهمه ولا تكون عارفه. انت ديك الساعة تعرف كيفاش تفكها. غالبا غادي تمشي تحفظ داك الشيء اللي غادي تبغي تقوله واللي غادي تبغي تشرحه. و نهار ال soutenance حتى هو خاصني ندير عليه شي فيديو ان شاء الله. راه غادي تما كيبقاو يسولوك علاش درتو هادي، علاش درتي هادي، علاش ما درتوش هادي، واش ما كانش بامكانكم ديروا هادي، شنو كان بامكاني طرا يكون دارت هادي، وعلاش دار. المهم داكشي كامل ديال علاش وكيفاش ومناش راه غادي تسولكم داك النهار، وخاصكم تكونوا déjà موجدين الاجوبة ديالهم. والاجوبه بطبيعة الحال ما غاديش تجيبوهم من الفراغ، راه خاصكم تكونوا déjà مني كنتو كتبداو كتقادوا في ال projet اللي عندكم راه كتقولوا الى طرات هادي خاص تكون هادي. المهم داكشي ديال ال cas d'utilisation راه هنا فين كيعاونكم هادشي هذا. المهم صافي، تقريبا بحال هكا وكتبريزونطيوه وهكا كيكون. donc يكون عندكم ال projet اللي كديروه، soit site web ولا application، وكيكون عندكم ال rapport، وكيكون عندكم ديك ال présentation PowerPoint اللي كتكون وراكم، اللي كتبقاو كدوزو دوك les slides باش كيشوفوا دوك ال jury داكشي اللي درتوه نتوما، وداكشي اللي كيكون مشروح بالفم ديالكم، داكشي اللي كتشرحوه ليهم وكتقولوه ليهم. so تقريبا بحال هكا كيكونوا اربعة الحوايج: l'application ولا ال site web ديالكم، كيكون داك ال rapport اللي غادي ديروه غادي يكون PDF، غادي تطبعوه، غادي تعطوه ليهم على شكل كتاب، و داك ال présentation PowerPoint اللي كتكون وراكم، وداك الشيء اللي غادي تقولوه بفمكم اللاعبين، واش نتوما فاهمين داكشي اللي درتوه او لا ما فاهمينوش. donc بحال هكا كيكون داكشي كيدوز عادي زعما وكيدوز مزيان. المهم هذا الشيء اللي كان في ال projet fin d'études، هكا دوزناه حنايا، الحمد لله كان داز projet fin d'études ديالنا مزيان. غنحاول نخلي لكم des screens ديال projet fin d'études ديالنا، واللي بغى يتانسبيرا منه واللي بغى مثلا يدير بحالو راه يقدر سميتو يدير بحالو ولا يتانسبيرا منه. وهذا ما كان. الا كانت شي حاجة في les PDF ولا les drives ولا كذا غنخلي لكم في صندوق الوصف. ما لقيت والو قلبوا عليهم، راه تلقاو داكشي déjà موجود في يوتيوب وفي جوجل. وهذا ما كان، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم، ويلا بسلام عليكم.